إذا نبداو لا سوليسيون ديال ليكزيرسيس نيميرو 3. دونك لا فيديو اللي قبل من هادي درنا واحد جوج ديال لي زيكزيرسيس، اكزيرسيس 3 و اكزيرسيس 4. دونك دابا نشوفو لا سوليسيون ديال ليكزيرسيس 3. دونك اكزيرسيس 3 سوليسيون. دونك كيقولوا لنا سوا او اي اف deux ensembles finis. Montrer qu'il existe f من e حتى ل f bijective équivalent à dire cardinal de E égale à cardinal de F. إذا مفهومة؟ دونك نحاولو نبرهنو على هاد النتيجة هادي بالعربية. بين أنه يوجد تطبيق تقابلي من E حتى ل F يكافئ أن الكاردينال دو E كيساوي كاردينال دو F. شو معناتها؟ معناتها بين أنه إلا كان عندك واحد التطبيق تقابلي من E حتى ل F و E و F مجموعتان عندهم يعني عدد العناصر منتهي، فإنه لابد بجوج بهم عندهم نفس عدد العناصر. مفهومة؟ والعكس كذلك صحيح. إلا كان جوج المجموعات منتهية عندهم جوج ديال العدد ديال العناصر، فإن أوتوماتيكمون عندي واحد التطبيق تقابلي من E حتى ل F. إذا نحاولو نبرهنو على هاد النتيجة هادي. إذا قلنا بلي هذا واحد البتيت اكزيرسيس اللي شوية صعيب شويه. دونك دائما قلنا نبداو نديرو دي زيكزارسيس شويه بلو ديفيسيل باش ناتاكيو حتى لي زيكزارسيس ديال لي زولمبياد و لي زيكزارسيس. وكل ما كان غير لي زولمبياد كل ما كان ليكزارسيس ماشي ديفيسيل، ماشي داك لا ديفيكولتي ديال، ولكن اون ديفيكولتي زعما اللي كيكون فيها كنديرو فيها بزاف ديال النقط ديال الدرس اللي كنتعرفوا عليها، ونقط اخرى عاوتاني لا لوجيك، وبزاف ديال الدروس اللي كناتاكيو في هذا التمارين بحال هكا. داكشي شو. وهذا راه تيوغيم، هذا راه برهانه معروفه. دونك نحاولوا نبرهنوا عليها. دونك نحاولوا نبرهنوا على لو سونس، هذا الاتجاه. دونك شفنا ملي كنبغيو نبرهنوا على ولا كنبغيو نبينوا واحد التكافؤ، كنبينوا هذا الاتجاه ومن بعد هذا الاتجاه. دونك نبداو بهذا الاتجاه هذا. دونك شنو كيقول لي هذا الاتجاه هذا؟ كيقول لي نمونطري انه سي ليكزيست اف من او حتى لاف بيجيكتيف، فهذا كي امبليكي ان الكاردينال دو او كيساوي الكاردينال دو اف. مفهوم؟ دونك هذا هو دو سونس نحاولوا نبرهنوا عليه. دونك ليبوتيز ديالي هي عندي واحد اف بيجيكتيف من او حتى لاف، وخصني نبين اذا ان الكاردينال دو او يقال كاردينال دو اف. دونك سوا اف من او حتى لاف بيجيكتيف اي بوزون. دونك ونضع او. دونك او نحطوها هي اكس ان حتى لاكس ان. هادو هما العناصر ديال او. دونك دائما ملي كتكون عندي واحد المجموعه منتهيه ومثلا فاهم حاجه ندير هي نكتبها سو لا فورم ديالها ديتاي. او يعني هي اكس ان حتى لاكس ان، و اف هي ايغريك ان حتى لايغريك ان، بحيث الكاردينال ديال او هو ان والكاردينال دو اف هي ام. معناتها ان او كتكتب اكس ان حتى لاكس ان عناصر. هادو هما العناصر لان هادو مختلفين جوج بجوج. دونك هادو هما العناصر ديال او وهادو هما العناصر ديال اف. هنا عندي ان عنصر اكس ان حتى لاكس ان، اذا ان هو الكاردينال دو او. هنا عندي ام عنصر ام هي الكاردينال دو اف. اذا مفهومه؟ دونك قلنا دائما ملي كيكون عندي ان بروبليم اولا تمرين فيه او اف مجموعه منتهيه، فان اول حاجه كندير باش يمكن لي نزيد نوضح لي دوني ولا المعطيات، كندير او كتساوي طن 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 اكس ان حتى لاكس ان اف ايكغيك ان حتى لايكغيك ام. لا كانت عندي جا ندير زد ان حتى لهذا. مفهومه؟ بحيث الكاردينال ديال هذه كيكون هو هذا ان والكاردينال هذه هو هذا ان. اذا مفهومه هذه القضيه هذه دي اكس 1 اكس 2 اكس 3 حتى الاكس ان ايكغيك 1 ايكغيك 2 ايكغيك 3 حتى الام. اذا مفهومه؟ دونك نبداو ناتاكيو دونك لا كيسيون. دونك لو بروميي بوين اللي عندي قلنا اف بيجيكتيف. اذا غتكون اولا انجيكتيف. هذا راه شفناه في سميتو في الدرس. شفنا باللي اف تقابل اذا فقط اذا كانت تباينيه وشموليه. انجيكتيف هي تباينيه. دونك انجيكتيف شنو هي؟ انجيكتيف هي تباينيه، راه شفناها. دونك بما انها تقابل اذا فهي تباينيه وشموليه. انجيكتيف اي بيجيكتيف. اذا مفهومه اذا هذه القضيه هذه. دونك اف الي انجيكتيف. دونك بويسكو الي انجيكتيف، دونك لونسومبل هاد لونسومبل ديالي اف دو اكس 1 اف دو اكس 2 اف دو 3 حتى اف دو اكس ان. هاد لونسومبل ديالي مالو كيحقق لي كيلكو سوا اي و جي من ان حتى لان. اي كتخالف جي امبليك اف دو اكس اي كتخالف اف دو اكس جي. شنو معناتها هاد الجمله هذه؟ معناتها لا خديت جوج ديال لي زانديس مثلا
لان هنا هذا هو لانديس اي، لانديس اي و جي. دونك اف دو اكس مثلا اي تنطن حتى لواحد اف دو اكس جي مثلا. دونك الا كانت لانديس اي يخالف لانديس جي، فان اف دو اكس اي كتخالف اف دو اكس جي. شنو معناتها؟ معناتها مثلا اف دو اكس 1 كتخالف اف دو اكس 2. علاش؟ لان لي دو زانديس ديالهم مختلفين. عندي اف دو اكس 3 كتخالف اف دو اكس 1 لان لي زانديس مختلفين. هذه ملي كتكون الداله قلنا تباينيه ولا انجيكتيف. اذا مفهوم؟ هذا هو المعنى ديال هذا كيلكو سوا. دونك اي جي هادو دي زانديس. دونك كيلكو سوا اي جي دون ان حتى ان اي تخالف جي، يعني لانديس اي يخالف لانديس جي، معناتها ان اف دو اكس كي اي كتخالف اف دو اكس جي. اذا مفهوم هذه القضيه؟ لان الداله كي دايره تباينيه. مفهوم هذه القضيه؟ لان الا كانوا جوج ديال لي زانديس مختلفين بحيث اف دو اكس اي كتساوي اف دو اكس جي، فان غيكونوا عندي جوج ديال العناصر مختلفين اللي هما اكس اي و اكس جي وعندهم نفس الصوره، يعني ما تكونش تباينيه. وبالتالي بما انها تباينيه فان هذه الخاصيه هذه محققه. كيلكو سوا اي جي دون ان حتى ان اي تخالف جي امبليك اف دو اكس اي تخالف اف دو اكس جي. مفهومه؟ دونك ها حنا قلنا هنا علاش كار اف الي انجيكتيف. دونك مفهوم هذه المساله. دو الكاردينال ديال اف دو اكس ان حتى اف دو اكس ان هو ان. علاش؟ لان هاد العباره هذه شنو كتقول لي؟ كتقول لي باللي هاد المجموعه هذه العناصر ديالها، يعني لي اف دو اكس اي، اف دو اكس ان، اف دو حتى اف دو اكس ان، انهم مختلفين جوج بجوج. مفهومه؟ ما يمكنلكش تلقى جوج هنايا ديال العناصر في هاد اللامه هذه اللي متساويين الا ما كانوش متطابقين. دونك هادو هما لي زانديس، هادو هما لي اي لي زانديس. مفهومه؟ وبالتالي بما ان عندي هنا من ان حتى الان عندي ان عنصر ومختلفين مثنى، معناتها ان الكاردينال ديال هاد لونسومبل اف دو اكس ان حتى الاف دو اكس ان هو تو سامبلومون ان. مفهومه؟ ملي كنقول لك باللي واحد المجموعه كتكتب ان حتى لواحد ا كا مثلا ومختلفه مثنى، معناتها كالكو سوا اي و جي لي زانديس ا اي و جي اي كتخالف جي ا اي كتخالف ا جي، يعني مختلفين بجوج، فان شنو كيكون عندك الكاردينال ديال هذه المجموعه كيكون هو كا. مفهوم هذه القضيه؟ وراه باينه. الا قلت لك مثلا واحد القسم فيه مثلا 22 تلميذ مثلا، شنو معناتها؟ معناتها ما كيدوبلوش العدد ديال التلاميذ. مثلا ماشي اعتبرت واحد جوج. مفهومه؟ يعني غنعرف باللي الا خديت جوج ديال لي زانديس هذا وهذا غيكونوا شنو؟ غيكونوا جوج ديال الدراري مختلفين. مفهوم هذه القضيه هذه؟ اذا ملي كيكون نعاود هذه لنا مهم هادشي. دونك قلنا ملي كتكون عندي مجموعه كتكتب ا حتى الاكا وكيقول لي باللي هذه المجموعه عناصرها مختلفه مثنى كتسمى مثنى او لا سون ديستانكت دو ا دو. مفهومه باللغه الفرنسيه؟ والتعبير ديالها هو كيلكو سوا اي جي اي ديستانكت دو جي اي ديستانكت دو ا جي. معناتها الاي والجي هنا لي زانديس، الا كانوا لي زانديس مختلفين فان العنصرين مختلفين، فان الكاردينال ديال المجموعه كيكون هو واحد حتى الكا هو كا تو سامبلومون. اذا مفهوم هذه القضيه هذه؟ اذا نفس الشيء كيطبق على هذه المجموعه اف دو اكس ان حتى الاف دو اكس ان، وكنلقى كاردينال دو اف دو اكس ان حتى الاف دو اكس ان هو ان. مفهوم هذه القضيه؟ دوترو بار يعني من جهه اخرى. دونك احنا برهنا اولا بينا انطلاقا من هذا الشيء ان لو كاردينال ديال لونسومبل اف دو اكس ان حتى الاف دو اكس ان هو ان. دوترو بار يعني من جهه اخرى نعلم ان لونسومبل اف دو اكس ان حتى الاف دو اكس ان هو اف دو او. دونك هذه معروف. علاش؟ لان شنو هي او؟ هي اكس ان حتى الاكس ان. وشنو هي اف دو او؟ التعريف ديالها هو المجموعه ديال اف دو اكس بحيث اكس في او. اذا لا طبقت اف على هاد العناصر كامله ديال او غنكون حققت شنو؟ حققت اف دو او. مفهوم ايضا هذه القضيه هذه؟ وبالتالي دونك لدينا ماذا؟ لدينا لونسومبل اف دو اكس ان حتى اف دو اكس ان. لان قلنا طبقت اف على جميع العناصر دو ان فكتساوي اف دو او. مفهومه؟ ولكن اف دو او كنعرفوا شنو هي اف دو او. اف دو او هي ليماج ديال او بار اف، هي ضمن اف حسب التعريف. لان اف قلنا واحد التطبيق كيمشي من او حتى لاف. دونك اف دو او غتكون او الصوره ديال او كامله غتكون ضمن اف، لان اف واحد التطبيق اللي كيمشي من او وكيوصل لاف. دونك اف دو او ضمن اف. مفهوم هذه القضيه؟ التعريف ديال التطبيق.
دونك قلنا لونسومبل اف دو اكس ان حتى اف دو اكس ان كتساوي اف دو او ضمن اف. دونك باغ ديفينيسيون ميم دو لابليكاسيون. دونك سوسي فا امبليكي بلي الكاردينال دو اف دو اكس ان حتى اف دو اكس ان سيكون صغر من او ايكال الكاردينال دو اف. علاش؟ لان ملي كتكون عندي واحد لونسومبل ا ضمن بي فان الكاردينال دو ا صغر من او ايكال الكاردينال دو بي. دونك مفهومه؟ هذه قاعده يمكننا نزيدوها على دوك القواعد اللي شفناها قبل. دونك ملي كتكون عندي واحد المجموعه ضمن واحد المجموعه فإن الكاردينال ديال الاولى كيكون صغر من الكاردينال ديال الاولى اللي الاخرى في وسط منها. مفهوم هذه القضيه هذه؟ اذا من هنايا شنو عندنا دونك هذه هي اف ضمن اف. دونك الكاردينال د هذا الشيء صغر من الكاردينال دو اف، وهذا معناتها ان ان انفيريور ايكال ان، لان هذه عندها ان في الكاردينال، وكاردينال دو اف كنعرفوا هو شنو هو. ها هو دا. دونك كاردينال دو اف هو ام تو سامبل. اذا مفهوم هذه القضيه هذه؟ دو قلنا دونك ان صغر من ام يعني كاردينال دو او انفيريور على كاردينال دو اف، ونسمي هذا لو ريزولتا هذا ان، وندوز نشوف ان ريزولتا واحد اخر دونك باش نبرهن على النتيجه. دونك دابا بوي نخدم اف سورجيكتيف. دونك حنا دونك اف تباينيه ولا اف انجيكتيف عطاتني لو ريزولتا كاردينال دو او صغر من كاردينال دو اف، وانا نبغي نبين ان كاردينال دو او كتساوي كاردينال دو اف. اذا مازال ما كملتش، خصني باش نبين ان كاردينال دو او كتساوي كاردينال دو اف يسوفي باش نبين ان الكاردينال دو او سوبيريور على كاردينال دو اف، لان ملي كيكونوا عندي جوج ديال لي زينيغاليتي بالنسبه للجوج ديال العناصر فانهم كيكونوا متساويين. الا كانت هذه صغر من هذه وفي نفس الوقت كبر منها كتكون كتساويها. مفهومه؟ اذا نفس العلاقه، وهي هو غنحاول لا سوبجيكتيف غنحاول نبين بها ان الكاردينال دو او كبر من او ايكال كاردينال دو اف. اذا نجي لهنا ونشوف باللي بما اف سورجيكتيف اذا شنو دو كلكو سوا جي ابارتونون ان حتى لام il existe اي من ان حتى لان تل كو ايكغيك جي ايكال اف دو اكس اي. اذا مفهوم هذه الجمله هذه نفسروها هنايا. اذا عندي نعتبروا مثلا المجموعه ديالي هي هذه دونك ايكغيك ان حتى لايكغيك ام. مفهومه؟ وهذه هي الاو ديالي من اكس ان حتى لاكس ان. مفهومه؟ دونك هذه او وهذه اف. اذا مفهوم هذه القضيه هذه؟ اذا قلنا شنو هي سورجيكتيف لا فونكسيون سورجيكتيف، معناتها اي عنصر خديتو من مجموعه الوصول يوجد على الاقل واحد العنصر من هنا واحد اكس اي بحيث اف دو هاد اكس اي كيساوي هاد ايكغيك جي. مفهوم هذه القضيه هذه؟ هذا هو المعنى ديالها. اذا قلنا كيلكو سوا جي ابارتونون ان حتى لام يوجد واحد اي واحد لانديس من ان حتى لان بحيث داك ايكغيك جي هذا كيساوي اف ديال واحد اكس اي هنايا. اذا هذه مفهومه هذه القضيه هذه. منين جبنا هذه من لا سورجيكتيفيتي. دونك منين جبنا هذه المساله هذه، دونك هذه المساله جبناها من لا سورجيكتيفيتي. منين جبنا هذه القضيه هذه جبناها من لا سورجيكتيفيتي ديال لا فونكسيون. دونك جبناها من لا سورجيكتيفيتي. اذا مفهوم هذه القضيه هذه. وبالتالي سو كي امبليك كو لونسومبل ايكغيك ان حتى لايكغيك ام هو ضمن لونسومبل اف دو اكس ان حتى لاف دو اكس ان. مفهوم هذه القضيه هذه؟ علاش؟ حنا نشوفوا علاش. اون افي الا خديت واحد جي من ان حتى لام، مفهوم هذه القضيه؟ يعني لا معناتها الا خديت واحد ايغريك جي من هنا حتى لهنا، شنو معناتها نقول ناخذ واحد العنصر من هنا؟ معناتها ناخذ واحد لانديس من ان حتى لام. الور كنعرفوا باللي يوجد واحد اي من ان حتى لان بحيث ايغريك جي ايغريك ديال لانديس جي هنايا كيساوي اف دو اكس انطلاقا من هاد لا بروبوزيسيون هذه اللي هنايا. هما لا سوجيكتيف دو اف. ولكن اف دو اكس اف دو اكس راه كتنتمي اف دو اكس ان حتى لاف دو اكس ان، لان اكس اي كتنتمي لاكس ان حتى لاكس ان. مفهوم هذه القضيه؟ وبالتالي حسب راه شفنا في الدروس اللي من قبل دو غتكون عندي هذه ضمن هذه، بما انه اي عنصر من هنا لقينا انه كينتمي لهنا، لقينا بلي اي عنصر هنا كينتمي لهنا لان خدينا عنصر من هنا ايكغيك جي ولقيناه بلي كينتمي لهذه. اذا هذه المجموعه ضمن هذه. راه شفنا هذا الشيء هذا يعني بالتفصيل. شفنا هذا الشيء هذا دو بما ان دونك هذا لونسومبل ضمن هذا فان كاردينال دو ايكغيك ان حتى لايكغيك ام انتيرفيريور او ايكال الكاردينال دو اف دو اكس ان حتى لاف دو اكس ان. وبالتالي هذا الكاردينال ديالو شنو هو ام صغر من او ايكال هذا الكاردينال ديالو شنو هو واحد حتى لان دونك او بلس ان. اذا ام صغر من او يساوي ان
وبالتالي كاردينال دو او نقلب هذه اللعبه لان ان هو كاردينال دو او كبر او ايكال كاردينال دو اف، وهذه العلاقه جوج. اذا دو ان هذه كاردينال دو او انفيريور ايكال كاردينال دو اف، اي دو دو كاردينال دو او كبر او ايكال كاردينال دو اف. دو ان اي دو دو اون لا كاردينال دو او ايكال كاردينال دو اف. اذا مفهومه هذه الخليه. دونك كاردينال دو او ايكال كاردينال دو اف انطلاقا من هاد جوج العلاقات. وخصكم بيان سور انفيريور ايكال اي سوبيريور ايكال، ماشي انفيريور ستريكتومون ولا هذا. دونك دائما غالبا كنبغي نبين ان جوج ديال الحوايج متساويين في هذا، فإن كنبين ان وحده صغر من الاخرى ومن بعد كبر منها. هما هذه دائما هذه كنولي نديرها ملي كنبغي ندير الرياضيات في الجامعه ولا حتى في البكالوريا كنديروا غنوليو نولفوا نديروا هاد لا تكنيك هذه. اذا مفهومه. بالنسبه لا ريسيبروك يعني الاتجاه الاخر، سي كاردينال دو او ايكال كاردينال دو اف. الوغ بوزون اف. دونك في هذه الحاله نشرحها هنايا. دونك لا ريسيبروك نشرحها هنايا. دونك نشوفها هنايا. دونك بالنسبه لا ريسيبروك ناخذ عندنا دونك قلنا او هي اكس ان حتى لاكس ان، وغتكون اف عندنا شنو هي ايكغيك ان حتى لايكغيك ان، لان عندهم قلنا نفس الكاردينال ان. في هذه الحاله الا اعتبرت اف تيل كو اف دو اكس ان ناخذها هي ايكغيك ان طق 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 حتى اف دو اكس ان ايكال ايكغيك ان. الوغ اون بو مونطري فاسيلمون كو سيت اون بيجيكسيون، يعني ساهل باش نبرهن انها اولا راه باينه. دونك باينه سيت اون بيجيكسيون اولا سي بيجيكسيون. دو برهنا ان لو كانت كاردينال دو ايكال كاردينال دو اف فانه يوجد تطبيق تقابلي من او حتى لاف، وهذا التطبيق مثلا هو هذا اللي صوبنا هنايا تو سامبلومون. اذا مفهوم هذه القضيه. دونك تما يكون مفهوم هذا التمرين هذا، وحتى لا ما بانش واضح ولا ما فهمش ما فهمناش هذا الشيء هذا، ممكن مثلا نشيروا المسائل اللي ما فهمناش في التعليق ولا هذا باش ناتاكيوها عاوتاني نزيدو نديفلوبيوها ونزيدو نشرحوها. وشكرا. دونك ان شاء الله في الفيديو الاخرى غادي نحاولوا نشوفوا التمرين الاخر، نحاولوا نحلوا ليكزيرسيس 4. وشكرا.